نفسي والله العظيم انا اتلعب بيا. بودا قبل ما يتعرف عليكي اتعرف عليا انا الاول، ضحك عليا وفهمني ان هو بيحبني، وفضل يتحلب لي يوم ورا التاني ويقول لي كلميني عن لؤلؤ. قعدت احكي له عنك وعن جدعنتك ووقفتك معايا كل السنين اللي فاتت، بس هو فضل يشحني ناحيتك ويقول لي كلام يخليني اكرهك، وقال لي ان هو هيرسم عليكي دور الحب عشان يقلب منك قرشين نبدا بيهم حياتنا. تقلبوا مني قرشين تبداوا بيهم حياتكم؟ ليه يا مروه؟ هو انا عمري حرمتك من حاجه؟ عمرك كان نفسك في حاجة أنا اللي جبتها لكيش؟ ده أنا طول عمري بوديك على نفسي. عارفة؟ والله العظيم عارفة كل اللي هتقوليه، لأنه جه في بالي وأنا جايالك. أنا جايالك في الطريق يا لولو. شفت كل حياتنا مع بعض. من أول يوم شفنا بعض في الدار لحد ما كبرتي وعليتي. ضربت نفسي 100 ألم إني فكرت أذيكي. بس انا بودا كان مغمى عينيا، يقول له انا اول مره حد يحبني ويقول لي كلام حلو. اذا كان ضحك عليكي مش هيعرف يضحك عليا انا؟ بس لما هربت معاه ندمت، لاني اكتشفت ان هو لا بيحبني ولا بيحبك، هو بس عارف يوقعنا في بعض ويضحك علينا احنا الاثنين. أنا مصلوبة يا لولو. لا أنا ما أقدرش أسمع الكذب ده كله أصلا. خلاص امشي يا بنت، اطلعي بره، مش عايز أشوف وشك هنا تاني. استنى يا بنتي. لولو أبوس إيدك ما ترمينيش في الشارع. أنت عارفة أنا ماليش حد غيرك. جندي دايما بتقولي لي إن أنا أختك. والنبي سامحيني بقى. ده مصارين البطن بتتخانق. وأنا وعدك. لو سمحتيني انا هجيب لك حقك تالت ومتلت من بوده. انا عارفه عنه حاجات كتيره قوي، بس والنبي انت قبليني جنبك تاني. قسما بالله العظيم يا لولو الشيطان وزني. وانت لما الشيطان كان بيوزك ما فكرتيش في سنين عمرنا اللي عشناها سوا؟ ما جاش في بالك ولا يوم من ايام الدار واللي كنت بعمله علشانك؟ ما قلتلوش يا شيطان، دي كانت شايلاني، كانت امي واختي وكل حاجه ليا في الدنيا. ما قلتلوش يا شيطان امشي، دي لؤلؤ انا من غيرها ولا حاجه. ده شطار شاطر قوي يا مارو، كان عندك الف رد ورد لشيطان، بس انت شيطانك نفسك. أنا اللي عملته معاك يا مروة يخليكي تفديني بروحك مش تأسفي في روحي. عارفة اللي طول عمري أي حد يجي جنبي أو يدوسلي على طرف كنت بشطبه من حياتي وأكمل حياتي ولا بزعل لحظة. أشطبك لقيت نفسي بشطب عمري كله معاك. خرب بيتك، ده انت كنت معايا في كل حاجة بعملها، ما سبتليش حاجة واحدة لنفسي افتكرها. لو مشيت وديتك ضهري دلوقتي أنا ابتدى أهل العمر كله معاك. سامحيني والنبي سامحيني، دي أول وآخر غلطة هغلطها في حقك. كنتك متبهدلة من يوم ما مشيتي، لا والطبيعة اقعدي فيها.
انت الظهر اللي بيحصل لك اليومين دول خلى مخك لسع. انت ازاي تقبلي ان البت دي تعيش معانا هنا تاني في البيت؟ يا ماما البت غلطت في حقي واعترفت، وبعدين بقى دي ملهاش غيرنا، هرميها في الشارع؟ لا يا ام قلب رهيف، ما ترميهاش في الشارع، رجعيها يا حبيبتي في حضنك تاني عشان تلدعك لدعه اسخن من اللي فاتت. هو انت مخك خف ولا ايه؟ ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ماما عندها حق في كل كلمه بتقولها، ما ينفعش اللي انت بتعمليه ده، حتى لو هتنسلها اللي فات فغوريها من هنا. ما انت يا اختي مأمنه لها مستقبلها، بيت وفلوس، يعني مش هتبات في الشارع كمان. يعني هي اذيتك الاذيه دي كلها وعملت فيكي كل ده وانت اصلا مأمنها بشقه وبفلوس؟ لا لا انا كده هتنط. يا ماما البت كويسه معايا طول حياتها، هتيجي على غلطه وهرميها؟ وبعدين بقى دي فلوسي وحياتي وانا حره. ظهر الكلام مفيش منه فايده معاكي. بصي بقى، البت دي مش هتقعد دقيقه واحده في البيت طول ما انا موجوده فيه، واذا كنت انت يا حبيبتي يا ام قلب ابيض وقلب طيب قوي مسامحاها، انا بقى لا، انا قلبي شايل منها عشان هي اذتك، اذت بنتي. هي كلمه واحده، البت دي يا انا يا هي في البيت. مروه مش هتسيب البيت يا ماما. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش إت، ما تخليش حاجه تفوتك.